Chers amis, bonjour. الوصفة ديال اليوم غادي تكون براوني. وصفة سهلة خفيفة، فيها نسبة الجلوتين قليلة بزاف، يعني عندنا واحد النسبة ديال الطحين قليلة. اي فيها الشكلاط بيان سور براوني، كاع كنعرفوا انه فيه الشكلاط، اي لا باز ديال البراوني سي الشكلاط، ولا الاساس ديال البراوني سي الشكلاط. مي هنايا عندنا البراوني بثلاثه ديال الانواع ديال الشكلاط، وغنزيدوا فوق منه الشكلاط من الفوق. الوغ وصفه زوينه بزاف، و كان ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم ونبغيكم تجربوها. بالنسبه للوصفه غادي نحتاجوا الكاكاو ديال الشكلاط اولا الكاكاو بودره، غنحتاجوا شويه ديال الطحين، غنحتاجوا شكلاط. هنا عندنا خليط ديال الشكلاط، شكلاط بيض، شكلاط دولتشي، شكلاط اسود، وشوكولا بالحليب. اختاروا الشكلاط اللي كيعجبكم. الا كاين شي شكلاط اللي ما كيعجبكمش من هذا يمكن لكم انكم تحيدوه وتخليو غير الشكلاط اللي كيعجبكم. الوغ بالنسبه للوصفه غادي كيف ما قلنا الشكلاط، هنا الشكلاط الاسود الزبده، البيض، فوالا، والملحه. الوغ غادي نخلطوا الشوكولا الاسود او الشوكولاته السوداء، غنخلطوها مع الزبده، غادي نحطوها في الميكروويف. الا غنحطوها في الميكروويف خصنا ولا بد اننا نحدوها كل 30 ثانيه، لان الميكروويف كيسخن الشكلاط من الداخل من القلب ديالو، وكيتحرق لينا الشكلاط الا خليناه اكثر من 30 ثانيه بلا ما حركناه. وإلا تحرق كيخلي واحد الحبيبات اللي هي صغيره. اذا مشاو تحرق معكم الشكلاط ولقيتوا واحد الحبيبات صغيورين في الشكلاط، سواء في هاد لا غوسيت اولا في اي غوسيت كتستعملوها، من الافضل انكم تحيدوا داك الشكلاط، تخلصوا منه، لانه كيعطي واحد المراره، واحد المروره في المذاق، يعني ديك لاميرتور اللي كتخسر لكم الوصفه كامله. الوغ من الاحسن الواحد يوقف حدا الميكرووند. الوغ غنديروه يذوب. غادي نحطو في الطراب. هنا عندنا البيض، وغادي نخلطو معاه السكر البني، وغادي نخلطو. حنا الهدف ديالنا هنايا هو يتخلط السكر مع البيض واحد شويه، يعني ماشي غادي نطلبوا بزاف باش يكون عندنا الموس. الوغ في هذا الاثناء غادي نقطو. هنايا انا اختاريت انني غادي نستعمل الجوز اولا النوا. غادي نحمرو شويه في الفران على درجه 140 واحد ربع ساعه، وغادي نقطعوه طيطفات صغار، ما نخليوهمش كبار بزاف وما نقطعوهمش صغيورين عاود بزاف، يعني باش منين نكونوا كناكلوا في البراوني يعني كنحسوا بداك كنحسوا بالجوز. بالامكان ديالنا اننا نستعملوا اي نوع ديال المكسرات يمكن لنا نخلطوه، يعني خصها تكون عندنا واحد 100 غرام. نستعملوا اللي بغينا اللي كيعجبنا، غير ما نقويوش بزاف. ومن الاحسن كيف ما قلت لكم انكم تحمروهم في الفران قبل ما تستعملوهم، لان كيطلقوا داك الزيت ديالهم والنكهه ديالهم كتكون حاضره بقوه في الكيك. الوغ دابا غادي نزيدوا الخليط ديال الزبده مع الشكلاط اللي ذوبنا في الميكرووند من قبل، وضروري انها تكون في الحراره ديال البيض والسكر اللي عندنا في الطراب. يعني نخليوها حتى تبرد لدرجه مثلا الدرجه تقريبا ديال 35 حتى 37 درجه. ما خصوش يكون سخون، لانه يقدر الا كان سخون غادي يطيب لينا داك البيض والسكر اللي كاينين، ما غاديش تصدق لينا الوصفه. الوغ غنزيدوا شويه في الطراب الكهربائي، وغادي نواصلوا حتى نكملوا هذه الكميه. كنكبوا غير بشويه او ميم طون كيتخلط لنا الخليط ديال السكر مع البيض. ضروري ان البيض يكون بارد. لكن عندنا ديك الكمو ديك الحبيبات، فوالا الحبيبات ما كيصعب باش كيذوبوا
نحطو كل ليكيد. فوالا غادي نزيدو هاد الخليط، نزيدوه مرة واحدة. نزيدو بيان سور شوية ديال الملحة un tout petit peu. La fleur de sel. Et un jus noix de cœur. دابا لاباغاي ديالنا جاهزه، سي بون. كنكونوا مسخنين الفران على 170 درجه بيان سور. اي اون فا شومي le saigner parce que c'est très grand. Et chocolat blanc, ivoire. كنطيبو في الفران اللي قلنا ديجا قبيله حلينا عليه دابا باش يسخن 170 درجة 21-25. Regardez-moi ce joli brownie et le chocolat font le fort. Oh là là. Voilà, brownie exactement 25 minutes d'asmaïa. C'est cuit. On va bien sûr, pour être plus sûr, on pique ça et voilà, c'est clean. On éteint. On laisse bien refroidir avant de démouler. Voilà, on laisse refroidir bien sur température ambiante et puis après on le démoule. نخليوه يبرد مزيان وابخي نحيدوه من المول ديالو ونخليوه مازال منين نحيدوه من المول نخليوه مازال يبرد باسكو كيبقى قابض السخونيه في لو كور اولا في الوسط ديالو البراوني. اي نقدروا ندخلوه شويه للثلاجه واحد نص ساعه ولا شنو، نخليوه حتى كيقبض في راسو من الداخل. الا بغينا نقطعوه دي بيتي مورسو باغ اكزومبل كيكونوا بلوس بريزونطابل. اوكي sinon juste نحيدوه من le moule et après c'est à consommer quoi avec un café au lait. Ah là là, un délice. Et بصحة وراحة. Au revoir.